5 أغسطس كنا مع حضرتك في قناة السويس بمشروع بالحجم ده. ليه؟ ازاي؟ شوف، تثبيت الدولة مش بيتطلب حاجات كتير جدا من الشعب المصري. أمر كان هياخد 5 سنوات ممكن يتعمل في 3، يعملوا هم في سنة. انضم إلي مباشرة من القاهرة السيد ياسر زغلول، الرئيس التنفيذي لشركة الجرافات البحرية الوطنية الإماراتية. أستاذ ياسر، مساء الخير وشكرا جزيلا على مشاركتك معنا. أول سؤال يطرح نفسه، الدخول بمشروع يعني كان من المفترض أن يستغرق 3 سنوات ويطلب من المنفذين أن يجرى بسنة واحدة، هذا يمثل تحدي كبير بالطبع، فكيف استطعتم؟ كان لا يمكن تجد شركة بمفردها تنفيذ المشروع في الوقت المحدد، ولذلك في شركة جرافات قمنا بتكوين تحالف من أكبر شركات التكريك في العالم. كنا 4 شركات، ال4 شركات تمتلك أكثر من 70% من قوى التكريك في العالم. يعني أنا ما أعرفش إطلاقا كيف بدأنا في مشروع قناة السويس الآن. ممكن ده يكون مشروع مستقبلي قدام، لكن ما اقدرش اجي في بلد رئيس الدولة نفسه قال ما عنديش، ما فيش، مش هقدر اديكم، اجيب لكم منين، وبعدين ادخل في مشاريع تستهلك عشرات المليارات من الجنيهات كان يمكن استثمارها في حالة وجودها في اشياء اخرى ربما اكثر اهمية بكثير من ان انا اعمل تفريع على قناة السويس. نعمل عليكم حساب اقتصادي ونغلي لكم الدولار ونعمل عليكم كل اشكاليات الدنيا وانتم ما فيش فايده فيكم برضه يا مصريين. خير يعني.